ليا الثقافة المغربية حيت الماكلة زوينة، الخضرة طرية، كيعجبني نطيب كل شيء الماكلة في المغرب، اللوبيا، بصارة، طاجين ديال الكفتة، طاجين دجاج بالحمر مسيار، العدس، ضروري العدس، كل شيء، سكسو. عندي تكشطة، عندي جلابة، عندي بزاف حوايج في المغرب. شوف المغرب، خاصك تشوف في المغرب، دور المرزوقة، هنا في مرزوقة سير سميتو تاكونيت، محاميد الغزلان، طانطان، صحراء. المغرب فيها بزاف ديال الحوايج. زعما كاسابلانكا زوينة، فاس زوينة، مراكش زوينة، ولكن المغرب فيها بزاف ديال الحوايج وخاصك تشوف فيهم وصافي. شكرا بزاف. وحده هذا يا اختي قوليها لها جي في المغرب، المغرب تبارك الله زوين، ملك الجلات تبارك الله زوينه، كتجبي الوراق كل شيء. نحن ماشي مشكلة ديال المغرب، السنغالي كل شيء تبارك الله، الحمد لله. امريكانيه، واخا كنبان ماشي امريكانيه. جيت المغرب في واحد ال bourse باش ندير فيلم عن مسرح الرحال. مسرح الرحال هو واحد السيرك في الباطر القديم في كازا، كيديروا اوراش للدراري صغار كيديروا ال spectacle. اي بلاد كان ناس زوين، كان ناس خايب، ما يقدرش يقولوا. المغرب صراحة الناس مزيانين عايشوا معاهم، ما عندناش مشاكل بزاف. ما نكذب عليه الانسان نقول الصراحه، لا كان كل شيء، mais le problème ديال racisme كان اي بلاد، اي بلاد. هنا. اوه. اوه. عندنا دي مشكلة كبيره. انت ملي كتمشي لرومانيا كتوحشي المغرب؟ لا، انا ما كنمشي مرة مرة في رومانيا حيت العائلة ديالي un peu partout، يعني الدار ديالي في طنجه، يعني في المغرب. يعني ملي كنقول انا نمشي للدار ديالي المغرب، انا ما نقدرش نقول من رومانيا، لا نمشي نسافر، نمشي en voyage. انا ما نقولكش انا نمشي للدار ديالي. اه ماشي. انا صافي خليتها شحال هذيك من السريره، ماشي يعني بلاد ديالي الاول المغرب، علاش؟ صافي وليت مغربيه، صافي. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، بارك الله فيك. داز واحد شوية وانا ندير بحال البريكه ديالي خاسره، وانا ندور عندهم وقلت لهم: اخويا شي شعله لا يحضاك. ويدور عندي مصدوم ويقول لي: هاك اخويا، راه خليه عندك، عندي واحد اخرى. بقيت كنموت في الضحك، ما فهمت حتى. عندهم واحد الروتين خصهم ضروري يكملوها. دابا كيبداو بالسلام والصواب، يسولك كي بقيتي، لاباس، كلشي مزيان، بخير، غتجاوبو، يعاود يسولك باش اذا كنتي غلط اول مرة تعاود تقاد الجواب ديالك. بخير، لاباس، الوالدين، خوتك، راجلك اللي كان معاك. ممكن تقدمي لنا شكون يعني؟ وأنا كما قلت صحفية هولندية، ودرست اللغة العربية الفصحى، وبعدين سافرت في العالم العربي وقمت سنتين في المغرب، وهذاك الشيء علاش مشات لي العربية الفصحى ووليت نهضر بالدارجة. نهضروا الدارجة أحسن ولا الأمازيغية؟ الأمازيغية شوية صعيبة عليا صراحة. نهضروا بالدارجة العربية. عزيزة.